يريدون الحصول على ضربتهم الأولى وهدفهم الأول. والشباك شباك تتحرك، كرة عرضية بتتهيأ، تصويبه، الله! الفقرة التي تأجلت من حفل الافتتاح، هدف العراق الأول في خليج 25 عن طريق إبراهيم بايش. 1-0، العراق واحد ودايما واحد، وشعب واحد ومصير واحد وفرحة واحدة. 1-0، الكرة تسقط لكن العراق يقف، الكرة تسقط لكن العراق يقف، لكن إبراهيم بايش يقف، لكن أسود الرافدين تتقدم، لكن شباك تتحرك، لكن ملعب البصرة يهتز، لكن النتيجة الآن تأتي بأول أهداف المنتخب العراقي. ألم أقل بأنهم كانوا أفضل، كانوا مبادرين، كانوا أقرب؟ هذه الفقرة التي تأجلت من حفل الافتتاح.